حمودي. لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس واللايك حتى يصلك كل ما هو جديد. الله كافيين كتل شو نسوي؟ نولي وين نروح؟ خاف شافت مرة نملة ما دخلت من جوا الباب، انا كبير. ليش؟ لان لابسة كعب. جاي تضحك علي؟ شنو؟ شوف لنا شغله منا منا بكان الضحك. لقيتها. شنو؟ روح تجدد التقاطع. شنو تجدد التقاطع؟ بس انا لقيت خطه. ايه. يعني مصاري بيها. مصاري. قول شلون؟ ايه. قول شلون؟ شلون؟ بس قول. شلون؟ هذا حسس إيه. ومدري ياهو. إيه. والله يضحكون على العالم. إيه. ودعمني وكبس كبس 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 وهذا إيه. للبث. هاي بالتيك توك. احنا ليش ما نسوي مثلهم؟ إيه. هسه انا اصورك فيديو وانت تصورني فيديو. إيه. وواحد يطق على الثاني إيه. ونطش وهي شو عادي ونفتح بث. والله. والله. والعباس. يلا قوم لنا خلينا نصور. يلا نروح بيتكم وانا اروح بيتك. تعال يما طششك بهذا الموبايل، ايش تحكي عليه؟ والله. يلا. كيو. حمود الجنوبي طالبك جولة، وإذا طقت عليه طبق حمام بيض على راسي، وطالب العراق من الجنوب للشمال، حي على الصلاة طع. تعال تعال صور لي عمي، اليوم عندي جولة ضد رفاه والشايب، تعالوا كلكم على الجولة وطالبة ودق احكام. عمي كبيرك علي، اذا فزت علي اجيب لي كيس طحين واحطه براسي. عمي يلا سد الكاميرا خلينا نشوف الفيديوهات. ايوه هذا حلو، أيوه هذا حلو والله، هو ومالي. هذا من حلو، تعال خلينا نشيلها. حلو، هسه انا شالتهن. إيه. بس شنو؟ إيه. روح لاهلك. إيه. وانا شو وقت ما يطش اجي على راسك، خوش؟ ها هي. هذا هو؟ ها هي. يلا دعبل لاهلك، دعبل يلا. إيه. اوه محمد الجنوب صاعد جولة، ما قال لي ارسل اشحن 100 وصعد 1000. يلا خلنا نروح خلنا نروح. يا هذا رضاوي شايب عنده جولة ضد حمود الجنوبي، والنوب انا شلون اكره حمود الجنوبي؟ خلنا اروح اشحن له 1,000,000 دولار ودعمه. شنو هاي طشي انا ولك؟ بوي بعد مقطع مال وصل 1000 مشاهد. بوي بوي انا خابر هذا الفقر ابني الفقر. الو الو. ها رضاوي، تعال تعال. وين انت؟ وعلي جبت لك شيء الا فول مفول، تعالي مفاجأة وعلي فول، تعالي يلا بسرعة بمكاننا يلا. وعلى هذا والله عنده حط طششنا طشش. حمودي. هلا. شلون؟ اقول لك تدري لو ما تدري؟ ما أعرف. انت شفت التيك توك مالني؟ ما كنت نايم. ابو انت فيديوهات وصل 1,000,000 مشاهد. إيه. وعلي وانا وصل 1000 مشاهد. وعلي يلا الجولة هسه شو وقت تسوي؟ هسه الساعة بال4. هسه. هسه؟ هسه. يلا طالبك. كبس يلا كبس يلا بطل، عافية عافية حسن بطل، كبس يلا كبس، لا تبس الاسد حسون، لا تبس الاسد، عالدبل عالدبل يلا كبس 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 حتى نوصل للدبل، كبس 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 دعمونا، لا تذب الاسد هسه، لا تذب الاسد، خلي عالدبل خلي عالدبل ثانية شوية بس عالدبل، يلا يلا كبس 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 ولك يلا. لا، خليته يعبرني مع الاسف، انا حمود الجنوبي ما حد يقدر لي. كبس كبس كبسوا كبسوا يلا زين حمد حسون بطل حسون، ذب الاسد ذبه، يلا حمودي يلا يلا على التحدي يلا، طبق ابيض وكلام الله، طبق ابيض طق على راسك والاسير رضاوي شايب. ذب الاسد ذب اخر ثواني يلا، بس هاي بس اخر ثواني، اسد وورثتين يلا، اسد وورثتين يلا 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 يلا. إيه، لك ما تقدر والله ما تقدر لك. ايه فتنا عليك حمود الجنوبي، يلا يلا طحين يلا طحين يلا. يلا على الحكم على الحكم حمود على الحكم، يلا على الحكم نسيت الحكم، يلا بسع بسع بسع. وشكرا حسون العمارة مشكور على راسي، رفعت راسي انت. خليتونا نخسر. يلا يلا ننفذ الحكم شباب، ماشي نسوي؟ هذا طحين وانا خدام. يلا هذا نفذته، شوفه.